جدا اسف. اي يعني هي عائله الفرقه السيمفونيه. من اساس ممكن تعيد السؤال مالتي، يعني مثل الحالات، من اقول لك الحالات الانسانيه. الحالات الانسانيه في الفرقه السيمفونيه كثيره، منها مثلا واحد ابنه صار عنده لوكيميا، صارت بنته لوكيميا، احنا نساعده الى ان هو صار لوكيميا ومات، واحنا ما قطعنا راتبه، يعني بقى راتبه، على الرغم من انه هذا غير صحيح، بس احنا كعائله احنا كنا نساعده بهذا الشيء بالفرقه السيمفونيه، قسم منهم طبعا هسه وصارت فرقه سيمفونيه بس من مؤلفاتي الموسيقيه التي طبعت تبسيط علم الهارموني، وهذا الكتاب غني وعلمي ودقيق جدا، وأتمنى أن يستفيد منه جميع العازفين وجميع الموسيقيين، لأنه يفتح موضوع التوزيع الموسيقي للأغنية وللموسيقى. هذول اللي يعني اشوفهم اقول لهم انتم شلون تتمرنون مدينه الثوره ابو الترامبت؟ يقولوا يعني عندنا مشكله احنا بالتمرين. اولا من يعزف ترامبت لازم ما يسمع جيرانه، اول يعزف ترامبت زين. عندي واحد حتى بالمنصور ما يقدر يتمرن، يروحون يقولون عليه هذا اللي يعزف كمان او ده يتمرن، هذا بالسيمفونيه زين. ولهذا يقول احنا نخلي وصل على الاله وهذه وخلي ميوت وهذا ونتمرن حتى ما عاد يسمعه. انت شايف هيك شيء؟ هذا المجتمع قاسي، يعني حايط بالنسبه له، لانه اقرب الناس الى زوجته او خلينا نقول جيرانه ما يفتهموا ايش يسوي. حتى اذا يطلع شايل الاله بالشارع يلزموه، ما يعرفون شنو هاي الاله، يلزمه يقول له شنو هاي الاله شايله، ما يعرف. هي المشكله، المجتمع لازم كله يتهيأ ويتطور. من العيب او من لانه يعتبروه هذا فشي يعني مو انسان سوي على كل حال. فالباب معزوفة يو ان بس ما انذكر كلمة يو ان. انت ما عندك اياها مسجلة فيديو؟ وموجودة فيديو لا، بس شو اسمه صوت بس. شنو رأيك شنو مستقبل الفرقة السيمفونية؟ بالنسبة لمستقبل الفرقة السيمفونية الحقيقة انه اولا راح تستمر الفرقة على الاقل في المنظور القريب، يعني الى سنوات يعني القليلة المقبلة يعني تستمر ان شاء الله. ولكن الامل الكبير انه عندما يكون هناك بناية اسمها بناية دار الأوبرا وبها جناح أو جزء مهم من هذه البناية إلى الأوركسترا السيمفونية، راح يكون لها مستقبل واعد. يعني ما أشوف اكو فرق بين عنصر نسائي ورجالي إلا بالثقافة. يعني قصدي انه يعني مثل النسبة مالت الفرقة زادت قلت من البدايات إلى حد الآن نفس يعني الشيء. بس عمو ما اشوف اني عنصر نسائي بالسيمفوني حاليا. لا بلي اكو، هسه اكو هواي عنصر نسائي باصة الجيل الجديد. واذا تريد تتزوج روح شوف هناك. نفس يوم الكونسرت وذكر قاعة المهندسين بالمنصور تحديدا، يعني سنة 80 يمكن 80 تقريبا. فلاونزا مو طبيعية، يعني انا شو راح اكمل حفلة ما اعرف يعني. كان وكنا تحديدا نعزف سيمفوني هايدن 100، يعني تصور انا قاعد اعزف بهذا الشكل وباكيت الكلينكس مخليه جوا هنا يمي، والرشح يعني ما اقدر اتنفس يعني. فحقيقة لما خلصت الحفلة الكوندكتور دا يباوع له دا يشوفني، وكان أسعد محمد علي الله يرحمه كان هو مدير الأوركسترا، وكل الزملاء اللي كانوا موجودين. فبعد أن انتهت الحفلة وبعد أن رجعنا لمقرنا بالقصر مقابل القصر الأبيض، أشاد الرجل ووقف يعني وقال أنا كلش أشكر أستاذ علي خصاف. بس
احكي بس نشوف الصوت شلون انت تحكي. شلونكم؟ شلون كيفكم؟ هانس جوتر مومر هو الذي رباني، هو الذي علمني أن ألتزم، هو الذي علمني أن أقوم بالواجب. هو كلش كان شديد مومر، ومومر توفى هو. الحقيقة إلى فضل هواية علي، هو ما يعرف، بس أني كنت أحس إن هذا إلى فضل علي ورا ما سافر وترك العراق. مثلا لما عزفنا موزارت ما حد دار لنا بال، بس شوف يعني الجمهور قام يحكي وما له علاقه. بعدين قلنا يابا هاي القضيه مو هيجي، فشفنا محمد كان يعزف فايلن شرقي، قلنا له محمد احنا نعزف فوق النخل. زين بعدين في اكو مقطع فوق النخل تن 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 هذا، وانت قسم يعني. هو طلع على المسرح قام يقسم، احنا سوينا تن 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 تن، فالتصفيق حصل احسن ما يعزف له فقانيني مالتك. هاي الشغلات. هاي الاسمية وانا عزيز. يلا هاي الثالث. الحركة الثالثة. لا ثالثة. هي احنا اني والدي دا توفى ورحنا دا نروح فاتح يعني نوديه للنجف، وعندنا حفله بالليل على المسرح الوطني. اضطريت اروح سيارتي اخذ هدومي مال الحفله، وصلتهم لا طريق نص الطريق، ورجعت الى المسرح الوطني حتى اعزف، لانه اعرف ان ما راح اجي يعني فد مشكله انه ماكو واحد يعزف الماء والنوطات وياي. فجيت بباب الشرجي، وقفني شرطه المرور، اجازتك ما ادري شنو، سوالي مشكله، قال لي تفضل وياي للقاطع. قلت له يا ابو بسيطه اطلع وياك القاطع امشي، بس قبل هاي شوف لي سياره تاكسي، ادز النوطات وادز هذا الى قاعة الخلد. عندنا تمرين برا ساعة. صدق راح جاب لي واحد ابو سيارة ابو تاكسي، تعاملت فيها قلت له هاك هاي مبلغ، تروح تودين تسأل على الفرقة السيمفونية في فلان مكان تعطيهم هاي النوطات. فكل واحد حريص على عمله. بدا اشتياقنا الى ان نقوم بالفرقة السيمفونية. شلون واحد يفتح مدرسة؟ ضرورة الموسيقى، ضرورة. اليوم الموسيقى اللي يعزفوها بالملاهي لا، مو هذه. ولهذا شوف انت السيمفونية رقم كذا من 500 كوندكتر يسويها. ليش؟ هي نفس السيمفونية، كل واحد يتمتع بيها. مثلا الانجليزي يسوي لك تيريران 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 تان تيريران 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 تان، بينما الروسي يسوي لك تيريران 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 تان تيريران. هذا يعني المجتمع يعني كله يعني له تأثير.